السلام عليكم، مرحبا بكم عندنا. عندي واحد الابارطومون فيها 88 متر، كاينه في الطابق الثاني وباقا عندنا في الطابق الثالث. هذه هي الدخله ديالها. بسم الله. هنا مع الدخله كنلقاو صالون، هنا كنلقاو الحمام. هنا بيت نعاس فيه الحمام. بلاكار، باركو، هنا شومبر الثانية. هنا شومبر الثالثة. هنا كاينه لا كوزين. هنا عندها شرجم كيشوف لاكور. ابارطومون 88 متر، فيها 3 شومبر، 2 حمامات، صالون، لا كوزين.